السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجذع المشترك العلمي المسلك الدولي. إن شاء الله في هاد لا سيونس غادي نشوفو لي فونكسيون نيميريك إكزاكتومون. غادي نشوفو اون فالور مينيمال شنو تتعني بور لا فونكسيون سور واحد لانترفال، و اوسي اون فالور ماكسيمال، يعني تيتشابهو فالور مينيمال فالور ماكسيمال. غادي نشوفو l'image d'un nombre par une fonction et l'antécédent d'un nombre par une fonction. D'accord. وغادي نشوف aussi واحد لا نوسيون ديال f minoré et f majoré. D'accord. Très bien. دونك على بركة الله نعطي واحد ليكزيرسيس اللي en même temps نشوفو فيه كاع هاد لي نوسيون اللي درنا. هاد ليكزيرسيس غنعطيكم لا فونكسيون ونحاولوا نخدموا عليها. افترضوا عندنا هاد لا فونكسيون هادي f de x، واحد لا فونكسيون ديفيني كوم سا x au carré moins 4x plus 9. كيسيون الاولى، نفترضوا مثلا الكيسيون الاولى قال لي يعطيني لي زيماج، ليماج مثلا ديال اولا قال لي يعطيني باغ اكزومبل دي اف. دونك دي اف هنايا ما كاينش عندنا هنا مشكل. دي اف غادي نجي نكتبو ار كار اف اي بولينوميال، بولينوميال فونكسيون بولينوميال. داكوغ. نفترضوا مثلا قال لي في كيسيون واحده اخرى قال لي مثلا montrons que قال لي quel que soit x appartient à R. هاد ا مقلوبه راه تتعني quel que soit، عقلوا لا quel que soit x appartient à R. قال لي نبين ان f de x égale x moins 2 au carré. D'accord. x moins 2 au carré plus 5. بغيت نبين هادي. دونك كان اللي تنمونطري انه pour tout x appartient à R, f de x égale à l'expression. كنمشي لا فونكسيون ها f de x اللي عاطيني في لي دوني، وقال لي انا f de x خصني نبين انها تتكتب حتى على هذا الشكل. هنا عندك اختيار، اما تنطلق من هاد ليكسبرسيون باش توصل لهادي، اولا من هنايا باش توصل لهنايا. انا تيبان لي نطلق من هنا احسن. دونك شنو نجي ندير؟ يعني ننطلق من هنا باش نوصل لهنايا. هنا نكتب هاد ليكسبرسيون اللي هي x moins 2 au carré plus 5. تيبان لي ندير ديفلوبمون. اما كون انطلقت من هنايا خصني ندير فاكتوريزاسيون. هتجيني فاكتوريزاسيون تقدر بالنسبه لبعض التلاميذ كتجي شويه صعيبه، ما راه ماشي مشكل. دونك مي نفضل انا ننطلق من الديفلوبمون وسهله. هذه ايدونتيتي روماركابل هي a moins b de tout au carré، هي a au carré moins 2ab plus b au carré. نطبقوها هنا. شنو تعطينا x au carré moins 2 fois x fois 2 هي 4x ديريكت كتبتها، بلس هاد 2 au carré. شحال 2 au carré نكتبوها ديريكتومون سي 4. داكوغ. بلس هاد لو 5 هادي. ابخي شتولي عندنا x au carré moins 4x 4 plus 5 سي 9. هاد ليكسبرسيون راه اكزاكتومون هي هادي، يعني f de x et c'est terminé. في الاخر تنجي نكتب دونك هذاك الشيء اللي عاطينا في الكيسيون f de x راه فعلا كتساوي x moins 2 au carré plus 5. اذا في لي دوني كانوا عاطيني واحد ليكسبرسيون، وفي واحد الكيسيون اللي هي الكيسيون 2 عطوني واحد لوطخ اكسبرسيون لهاد f de x. راه ملي تيعطونا واحد ليكسبرسيون واحده اخرى ل f de x، بان هاد ليكسبرسيون غالبا غادي نستعملها في لي كيسيون اللي جايين. داكوغ. تري بيان. غادي ندوز ل troisième question. جا قال لي مثلا montrons que ou bien montrer que f est minoré par 5. montrer que f est minoré par 5. شنو تسالي هادي؟ montrons que f est minoré par 5 sur R, ou bien sur df. الله يرضي عليك. شنو تتعني f minoré par 5؟ خصني نعرفها بعدا. par définition donc on montre que، إلا بغينا نجاوب على هاد السؤال شنو خصني نمونطري؟
أنه f de x مالا f مينوري با 5 تتعني أن f de x كبر من 5 قال لها كون قال لي f est majoré par 5 تعني أن f de x صغر من 5 يعني inférieur à 5 دونك مينوري تتعني supérieur و majoré خصني ندير هنايا inférieur دونك f de x supérieur à 5 pour tout x appartient à R. إذا خصني نمشي نبين هادي دونك نعقل مزيان ملي يقول لي montrer que f est minoré par un nombre ça veut dire خصني نبين أن f de x كبر من هذاك العدد. إلا بغيت نبين هادي pour tout x appartient df راه هي R هذاك الشيء اللي جيت كتبت ديريكتومون هنا R داكوغ. كندير نبين ان اف اكس كبر من 5 هنا نقدر نفكر في لا ديفيرونس غنحسب لا ديفيرونس ديال اف اكس و 5 ناخذ هذا الكبير هذا الطرف الكبير نديرو ناقص هاد الطرف الصغير. كيفاش خاصو يخرج لي هاد لا ديفيرونس؟ خاصو يخرج نيجاتيف بوزيتيف باردون. ملي يخرج لي هذا بوزيتيف غنقول فوالا هذا راه كبر من هذا. هادو من القواعد اللي شفناهم في لوغ دو اوبيراسيون شفتهم في الكوليج داكوغ. دونك كنمشي لاف اكس باش غادي نعوض عندي اختيار اما نعوض بالاكسبرسيون الاولى ها هي فين هي ولا نعوض بهاد الاكسبرسيون اللي لقيت في الكيسيون 2 وسي ميو هاد الكيسيون اللي لقينا في الكيسيون 2 شتي ملي تيعطوك واحد الاكسبرسيون واحده اخرى لا فونكسيون عارف راه هي اللي تستعملها في باقي الاسئله غنجي نعوض بها هادي كيبان لي احسن وغادي يبان لكم علاش x موان 2 لو تو او كاري بلس 5 يعني شديت اف دو اكس اللي هي هادي عوضتها بهاد الاكسبرسيون ديالها اللي لقيت في لا كيسيون اللي فاتت moins هاد لو 5 هذا après on simplifie moins 5 تمشي مع 5 شتبقى ليا x moins 2 لو تو او كاري شي بويسونس ملي تيكون ليكسبوزون ديالها بير ديما تتكون هادي بوزيتيف وحنا ديجا حنا راه باغيين نبينو هاد الديفيرونس بوزيتيف لانه درت اف لي x moins 5 دونك بويسكو هاد لا ديفيرونس لي بوزيتيف دونك هاد الاول هذا كبر من الثاني. هادو من التقنيات لي تكنيك اللي شفناهم بشحال هادي في الكومباريزون même في الكوليج داكوغ. دونك انا شنقول دونك اف دو اكس مالا راه كبر من 5 pour tout bien sûr pour tout x appartient à R et c'est terminé. Alors f est minoré par 5 sur R. إذا أنا جاوبت على la question. داكوغ. قلنا كون قال لي مونطري ان اف ماجوري با 5 اوليو باش ندير هنا سوبيريور تندير انفيريور. في هاد الحالة 5 راه كيتسمى مينورون. كون كانت ماجوري عندنا نافير 5 يولي ماجورون داكوغ. فوالا هادو الحويجات ضيفوهم عقلو عليهم. تري بيان. دابا جاوبت على الكيسيون. افترضوا في الكيسيون مثلا 4 مثلا سولوني قال لي كالكولي مثلا ليماج ديال 2 داكوغ كالكولي 4 قال لي يعطيني ليماج دو 2 بار اف. شنو تتعني ليماج ديال 2 بار اف؟ راه سا فو دير هنايا تيقول لي حسب ليا اف دو 2 دونك نكتب اف دو 2 ونحسبها عندي ليكسبرسيون نرجع لا فونكسيون ها هي لا فونكسيون هي هادي نقدر نرجع ليكسبرسيون كاع الاولى نعوض فيها ما كاينش مشكل. بغيت نعوض في ليكسبرسيون الاخرى ما كاينش مشكل. دونك عندنا الاختيار اما نعوض هنا ولا نعوض هنا اللي يعجبك نعوضو كاع هنا ماشي مشكل. دونك اش ندير غتولي 2 موان 2 او كاري بلس 5 ياك 2 موان 2 سي 0 0 او كاري سي 0 0 بلس 5 اش غتبقى ليا 5. انا لقيت اف دو 2 لقيناها كتساوي 5 داكوغ مزيان. كيسيون 5 شنو قال ليا باغ اكزومبل قال ليا نديدوير كو اف ادمي اون فالور مينيما سور ار داكوغ ou bien déduire que نقاد لا كيسيون لأن حنا يلاه دابا كنكتشفو فالور مينيمال déduire que 5 est une valeur minimale sur R. On déduit que 5
est une valeur minimale sur R. هنا الله يرضى عليكم عقلوا على هادي مزيان هادي. فوقاش تنقول واحد العدد بصفة عامة، فوقاش تنقول واحد العدد راه ادمي اون فالور مينيمال، هادي خصك تحفظ هادي. كنقولو ام راه فالور مينيمال دو اف سور واحد لانترفال اي الا تحققوا عندي هاد جوج شروط. فالور مينيمال، تنهضر على مينيمال، داكوغ. واحد العدد تنسمي فالور مينيمال دو اف سور اي فوقاش. الشرط الاول خاص تكون اف مينوري باغ هذاك العدد، صافي دو اف دي اكس كبر من هذاك العدد بطبيعة الحال كي بور تو اكس ابارتيان اي. اذا هذا الشرط الاول هذا. والشرط الثاني هو انه خاصك تلقى واحد العدد اللي ليماج ديالو هي هاد ام، بمعنى خاصك هاد ليكواسيون هادي تلقى لها حل. يعني تقلب ليا، يعني هاد ام خاصك تلقى عنده او موان واحد لونتيسيدون، داكوغ. يعني هاد ليكواسيون تلقى عندها سوليسيون. الا لقيتي عندها سوليسيون او موان سوليسيون وحده، دونك راه بينتي لنا هادي فالور. انا هنا بالنسبه دو ميم فاصون بالنسبه الى كانت اف ان فالور كاين مينيمال وكاين ماكسيمال. فالور ماكسيمال الحاجه اللي تتبدل هو هذا الرمز هذا كيرشا انفيريور، كتولي اف اكس انفيريور ان. اما هذيك كتبقى هي ديالنا هاد ليكواسيون خاص تكون عندها حتى هي سوليسيون. باش يبان لينا هادشي تري كلير خاصنا اكزومبل. ليكزومبل هو هاد الكيسيون 5. قال لي اون ديدوي كو 5 est une valeur minimale sur R. في هاد الحالة شنو غندير؟ خصني جوج الحوايج. الحاجة الأولى هو أنا خصني نبين أن اف لي إكس كبر من 5. وأنا تيبان لي هادشي راه درناه في الكيسيون 3. في الكيسيون 3 راه حنا بينا اف لي إكس كبر من 5. دونك شنو تنجي نكتب هنايا؟ دابخي كيسيون 3 on a f de x مالا راه كبر من 5 pour tout x appartient R. إذا الشرط الأول هو تحقق. ثم الشرط الثاني هو خص هاد ليكواسيون تكون عندها سوي، يعني يكون هاد ام أو بيان هاد 5 يكون عنده أنتيسيدون. إي أون إلا تذكرتو في الكيسيون جو كخوا كاين كيسيون فوالا بقيت نتذكر ولقيت لا خدامين منها. معرفش شنو متأكد لا خدامين منها. المهم فوالا ها هي كيسيون 4. فوالا كيسيون 4 اف خاص نقلب على شي عدد، يعني هاد 5 نقلب ليها على واحد لونتيسيدون. حنا في الكيسيون 4 اون دابخي كيسيون 4 شنو عندنا اف ديال 2 راه هي 5، بمعنى 5 راه عنده واحد لونتيسيدون اللي هو 2. دابا هاد ليكريتور هادي حنا تنعرفو جميع انه 5 كتسمى ليماج ديال 2 و 2 كتسمى لونتيسيدون ديال 5. هاد الفوكابلر خصنا نعقلو عليه. الوغ انا 5 انا كنقلب ليها على نورمالمون كون ما كنتش مثلا حاسب هاد لا كيسيون 4 ما كايناش، شنو تنمشي ندير؟ كنمشي هنا في هاد الدوزيام كونديسيون كنمشي نحل هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكال 5. كنمشي نحل اف اكس نمشي نعوضها و تنحل هاد ليكواسيون على فان نلقى اكس ايكال 2. ملي تنلقى اكس ايكال 2 تنقول دونك اف ديال 2 راه ايكال 5. انا ديجا عندي اف دو 2 ايكال 5 عندي في الكيسيون 4. دونك سي با لا بين باش انني نكتب ايكواسيون ونمشي نحلها ونجي لي على فان نكتب اف دو ايكال 5. هنا 5 انا عندي ليها واحد لونتيسيدون دو دابخي لا كيسيون 4 عندي اف دو 2 راه ايكال 5. دونك هنايا في هاد الكيسيون 5 راه نديرو غير استنتاج. الشرط الاول ديجا عندي في واحد الكيسيون، الشرط الثاني تا هو ديجا. دونك هنا شنقول؟ دونك 5 est une valeur minimale de f sur ce R. Et c'est terminé. D'accord?
دونك هذه امور نعقل عليها مزيان. تري بيان. انا نعطي واحد ليكزومبل باش امور تكون، نسيت اكزومبل اخر بحال هذا باش امور تكون تري كلير. نفترضوا عندنا اف دو اكس اكزرسيس، عندي اف دو اكس ايكال اكس au carré plus 2x plus par exemple 3. D'accord. Question l'oula. On dira question wahda. D'accord. Montrer que voilà 2 est une valeur minimale de f sur r. Question مباشرة هاك. هنا إلا قال لي مونطري أن 2 est une valeur minimale de f sur r، خصني جوج الحوايج نبينهم. الحاجة الأولى montrons que f de x خصني نبينها كبر من 2. هادي كانت فالور مينيمال، أما كانت فالور ماكسيمال خصني نبين f de x صغار من 2. f de x supérieur à 2 خصني نبينها. كيفاش غادي نبينها؟ غنمشي ندير f de x moins 2 نخدم f de x غنعوضها سي x au carré plus 2x plus 3 moins 2 هادو لي x au carré plus 2x 3 moins 2 c'est 1 وغادي راه ايدونتيتي رماركابل هي x plus 1 لو تو au carré. وانا تنعرف ان هادي توجور بوزيتيف. علاش؟ لانه ليكسبوزون بير. دونك شنو يمكن لي نستنتج هنايا؟ بويسكو الريزولتا ديال هاد لا ديفيرونس بوزيتيف، alors f de x اكبر من 2 دونك f de x supérieur à 2 dans الكونديسيون الاولى. بيان سور هنا راه خدامين حنا sur r، f de x راه كبر من 2 sur r. داكوغ. دوزيام شوز شنو خاصني نمشي ندير؟ خاصني نمشي نقلب على لي زونتيسيدون ديال 2، واش 2 عندها انتيسيدون ولا لا؟ لانه قال لي 2 نبينها فالور مينيمال، دونك خاص الحاجه الاولى نبين ان اف اكس كبر من 2، من بعد هاد 2 نقلب لها على لي زونتيسيدون ديالها. الكونديسيون الثانيه باش نقلب على لي زونتيسيدون ديال 2 كنمشي نحل هاد ليكواسيون. اون اف دو اكس ايكال 2 تنحل هاد ليكواسيون هادي. دونك الا بغيت نحل هاد ليكواسيون كنمشي نعوض x au carré plus 2x plus 3 égale 2. 2 نحولها لجوج الاخرى تولي x au carré plus 2x plus 3 moins 2 ملي نحولها تولي moins 2 تولي 3 moins 2 سي plus 1 égale 0. وهذه تولي x اما نخدمها بدلتا هاد x au carré plus 2x plus 1 نخدمها بدلتا، او نرجع ايدونتيتي رماركابل راه هي x plus 1 au carré égale 0. متى تكون عندي واحد البويسونس تساوي 0 تناخذ غير x plus 1 كنديرها 0، كناخذ غير لا باز ديالها تساوي 0، لانه متى تكون عندنا واحد البويسونس كتساوي 0 صافي لا باز كتساوي 0 x plus 1 égale 0 صافي x égale moins 0. دونك شنو لقيت هنا؟ لقيت لونتيسيدون. هاد ليكواسيون راه عندها اونتيسيدون، بارفوا تقدر تلقى عندها بليزيور انتيسيدون، كتاخذ غير واحد فيهم. دونك دابا شنو نقول؟ دونك اف ديال موان 1 هذاك اكس اللي حنا كنقلبوا عليه راه هو موان 1، نعوض الاكس بموان 1 تولي اف موان 1 ايكال 2. دونك دابا عندنا الكونديسيون الاولى 1، كونديسيون الثانيه 2. غنقول دو 1 et 2 on déduit que 2 est une valeur minimale de f sur r. تنكتب هاد لا فراز هنا لتحت. Et voilà, donc c'est terminé. Donc j'espère chers élèves انكم تكونوا استفدتوا من هاد الفقره. على اساس ان شاء الله الفيديو اللي جاي بروشين فيديو ان شاء الله يكون sur les variations اللي هما très important. الفارياسيون والطابلو دو فارياسيون، كيفاش نحدد لي فارياسيون ديال فونكسيون، سورتو لي فونكسيون دو ريفيرونس هاد السنه، واحد دو فونكسيون كتشوفهم بزاف هاد السنه هادي، وكيفاش ندريسي طابلو دو فارياسيون. D'accord. Donc merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.